واش رايك في الزهر؟ شنو نقول لك، انا حياتي ما عنديش الزهر، بصح معليش عندي زهر في حاجة واحدة، وشنو هي؟ ربي رزقني بزوج بنات، واحدة اسمها دعاء واحدة اسمها ايه. البارح مرتي زيدت، قولي مبروك عليك، نقولها الله يبارك، مبروك عليك. عقوبه ما كنتش ما زهر غير سكنه وخدمه، هذا واش خصنا. هذا هو الزهر. هذا هو، خصني سكنه وخدمه. بالنسبة لك الزهر هذا سكنه وخدمه. سكنه وخدمه، ديروا لنا avenir، خاطر دمرتوا لنا حياتنا بلاد. ما كي ما عندكش هادو ما عندكش الزهر. ما عندي زهر، عندنا ربي، انا نسدو في ربي تعالى سبحانه، زهر الله ما كان اختي، واش ندير، الله غالب. ها ان شاء الله. هذه انا واش تقولي انت في بلاصتي، دايري دعوه شابه من عندك. ربي يرزقك ان شاء الله. اللهم امين، انا وياك.